مرحبا فيكم واهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من عرفت وشلون. معاكم امين التاجر. البروتوكولات كلمة تنقال في عالم الاي تي لكن نضيع لنسمعها. البروتوكولات هي فقط القوانين اللي تسمح حق الأنظمة ان تتفاهم مع بعض. وفي هاي الفيديو انا قررت اني امر على اكبر البروتوكولات المتعارف عليها في عالم الشبكات وفي عالم الانترنت، وحبيت اشرح لكم اياها بطريقة جدا سريعة. فخلونا نمر عليهم بالدور ونشوف بعض الاشياء اللي اختاريتها وبنشرح لكم اياها. انزين، طبعا في الطبقة الاولية في عندنا مجموعة بروتوكولات. سمعنا عن ال HTTP. ال HTTP هو البروتوكول اللي يسمح حق المتصفحات انها تتفاهم مع بعض. يعني اذا دش مثلا موقع وتبي تطلع الصفحة، فلترى البراوزر مالك عن طريق استعمال البروتوكول اسمه HTTP يقدر يتفاهم مع السيرفر ويقول له طرش لي هاي الصور، طرش لي هذه الصفحة، انا في هذا المكان الموجود. ال HTTP من اهم البروتوكولات اللي تشغل حاليا الانترنت، وحتى الامور اللي لها علاقة بالاي بي ايز او الويب اي بي ايز، الرست اي بي ايز، السوب اي بي ايز، كلها تستعمل ذي الاختراع اللي نسميه ال HTTP. ال HTTPS نفس ال HTTP لكن يستعمل شغله يسمونها السيرتيفيكت، زين، اللي تخلي الكونكشن مالك بينك وبين السيرفر مشفر من البدايه للنهايه. يمكن تتذكرون من قبل تكلمنا عن شغله يسمونها encryption in transit او encryption يسمونها ال end to end encryption، يعني مشفر الموضوع من البدايه للنهايه. نفس الموضوع ال HTTP لكن مشفر. فلندش على موقع نشوف صوره القفل، هذه معناتها ان الموقع مالنا يستعمل HTTPS. في عندنا بعد شغله يسمونها ال FTP او ال File Transfer Protocol، والفكره منه ان انا لما بنقل ملف من مكان لمكان، خصوصا اللي عندهم مثلا استضافه على الانترنت، اللي يذكرون قبل كنا نسوي استضافات يعني اكثر من شخص يستضيفون على نفس السيرفر اللي يبون يسوون مواقع، كنا نستعمل ال FTP. يمكن حد اليوم بعد في اوادم نحن تستعمل ال FTP على اساس ياخذون بعض الفايلات ويخلونها على سيرفراتهم اذا بغوا. طبعا في بروتوكولات حديثه حق نسخ الملفات، وطبعا هذا يبني حق الموضوع اللي عقبه اللي هو بروتوكول السكيور شيل ال SSH. والغرض من بروتوكول السكيور شيل ان انا مو بس استعمله حق نقل الملفات، عاده نستعمله اذا بغينا ندش على سيرفر، اذا بغينا نسوي لوجن على سيرفر على اساس نعدل بعض الشغلات، فيعطينا واجهه. اذا تذكرون دش الصفحه السوداء اللي عاده يصورون لكم من الهاكرز يستعملونها، زين، هاي الصفحه السوداء او الكوماند شيل يستعملون عاده الاشخاص السكيور شيل على اساس يدشون على كمبيوترات ثانيه او سيرفرات ثانيه على اساس دي كنترول او يتحكمون في هذه الامور. والحلو انه في السكيور شيل نفسه في اكثر مثل ما نقول من شغله او بروتوكولات تستعمل نفس البروتوكول الرئيسي. ففي عندنا بروتوكول يسمونه ال SCP او ال SFTP المختصين بالتحرير في موضوع نسخ الملفات، واثنيناتهم يستعملون ذي البروتوكول اللي يسمونه السكيور شيل. في عندنا تو بروتوكولز معروفين، الواحد يسمونه الاي ماب، في عندنا واحد يسمونه ال SMTP، وهذين البروتوكولات مختصين بشكل جدا كبير في ارسال الايميلات. من كذي احيانا اذا تبي تسوي لك برنامج يرسل ايميل، تحتاج تفتح هذه مثل ما نقول البورت او المنفذ اللي يسمونه ال SMTP او رقمه 25 على الجهاز مالك بينك وبين السيرفر، على اساس جهازك يقدر يقول حق الميل سيرفر الخادم الرئيسي اللي علاقه بالايميلات ان انا ابي ارسل ايميل، هاي الايميل طرشه. يستعمل هاي البروتوكول اللي نسميه ال SMTP او الاي ماب حق استقبال الايميلات. طبعا التلنت واحدة من البروتوكولات القديمة اللي تعتبر مو مشفرة، وكنا نستعملها طبعا قبل لا يطلع السكيور شيل. الفرق بين السكيور شيل والتلنت ان التلنت يسمح لي ادش على الاجهزة واتحكم فيها، لكن ما يكون الموضوع مشفر. فلين ادخل على سيرفر كل اللي في النص من ضمنهم الدولة اللي انت فيها، شبكات الاتصالات، كلهم يعرفون انت شنو قاعد تسوي بالضبط، وبالتحديد اليوزر نيم والباسورد مالك يبينون له. لكن نستعمل السكيور شيل اللي كنا ذاكرينها قبل شوي، نقدر نسوي نفس العملية وزيادة، وتكون العملية كلها مشفرة من البداية للنهاية. في بروتوكول وايد مهم يسمونه DNS أو الدومين نيم سيستم. الدومين نيم سيستم الغرض منه أن إذا أنا بدش موقع مثل google.com، فيسبوك، whatsapp.com، من أكتب الاسم داخل البراوزر مالي أو حتى مو في البراوزر أي شيء داخل النظام مالي، هاي البروتوكول يأخذ هاي الاسم ويعطيني الاي بي ادرس اللي جاب له. فمثلا خلينا ناخذ المثال اللي دائما يعني يجرب الصوره حق البشر. اذا انت تدور شخص مثلا تبي تروح بيتهم، عاده تجي لك نفس الخريطه وتقول لك ان هاي الشخص اللي اسمه مثلا امين رقم بيتهم مثلا 200. فهاي الترانزليشن، هاي التحويل من الاسم
لرقم المنزل نفس الشيء يسوي ذا البروتوكول اللي نسميه الدي ان اس. في عندنا طبعا بروتوكولين وايد كبار معروفين، واحد يسمونه التي سي بي والثاني اليو دي بي، يعتبر طبقه شويه انزل في الستاك مال التي سي بي اي بي المعروفه. والتي سي بي واليو دي بي بروتوكولين مسؤولين عن نقل البيانات من مكان لمكان، بس وظيفتهم مختلفه. البروتوكول التي سي بي يسوي شغله يسمونها الثري واي هاندشيك، معناته لو بتسوي اي شيء على الانترنت لازم تختار اي بروتوكول من التي سي بي ولا اليو دي بي. مواصفات التي سي بي تقول لك انا اذا بودي لك شيء حق مكان ثاني على الانترنت اضمن لك ان انا بودي الشغله بدون اي مشاكل. يعني اقصد ان بتروح البيانات مالتي بدون اي خلل في البيانات، ما بيروح مثلا حرف البي بيوصل هناك حرف السي فرضا، او بياناتك بتوصل ناقصه، وحتى الاوردر والترتيب مال بياناتك يوصل مثل ما انت تطلبه. هذا البروتوكول يسمونه تي سي بي في عالم النتوركينج جدا جدا مهم، وحتى صفحات الانترنت والاتش تي تي بي يستعمل هاي البروتوكول. ليش؟ لان انت ما تبي تدش موقع ومثلا بدل رقم 50 يطلع لك رقم 70، تبي تضمن ان بياناتك سليمه. البروتوكول الثاني اللي هو اليو دي بي يسوي عكس هاي البروتوكول، يقول لك انا بحط بياناتك بوديها لك من مكان لمكان وبيكون بشكل سريع جدا جدا جدا، لكن حط في بالك انه يمكن اغلط وانا اودي بياناتي هناك. فمن كذي بروتوكول اليو دي بي نستعمله في بعض التطبيقات اللي ما تفرق عندنا، مثل الفيديو كولز. انت ما يفرق عندك اذا الصوره صارت شويه بدال يعني بيكسل بدال ما يكون لونه ازرق صار لونه احمر شويه عادي. فهذه وظيفه اليو دي بي ونستعملها حسب التطبيق المناسب. طبعا في عندنا بعد اي بي سك حق الفي بي انز يستعملونه، عندنا الاي سي ام بي اللي يستعملونه داخل البينج مثلا لما واحد يسوي بينج. عندنا بروتوكول جديد يسمونه الكويك اللي مسوينه في جوجل، ويحاول يقدم لنا الايجابيات الموجوده في بروتوكول التي سي بي لكن بدون المآخذ ماله، زين، ويحاول يخلينا اسرع فياخذ بعد الايجابيات الموجوده في بروتوكول اليو دي بي. وفي النهايه في عندنا البروتوكولات اللي كلش تحت اللي لها علاقه بالامور الفيزيائيه، مثل الايثرنت، البورت اللي نركبه في النتورك اللي يسمونه الار جي 45، زين. وفي عندنا طبعا بروتوكولات لها علاقه مثلا بالسيارات مثل الكان باس. فالحلو في موجود في عالم الكمبيوتر الفكره ان احنا كل البروتوكولات تمثل قطع مثل الليجوز، وكل هاي القطع تكون فوق بعض، فبالنهايه عندي فن التجريد. كل بروتوكول ما يهمه شنو تحته ما دام انه هو يسوي وظيفته بالطريقه السليمه. فقلنا نمر شويه على بعض البروتوكولات وبعض الامور الحين توضح لكم زياده. انزين، اذا حابين تعرفون زياده بحط لكم صفحه الويكيبيديا اللي فيها وايد تفاصيل جميله. انزين قولوا لي في بروتوكول في بالكم مو بعارفين الحين شو يسوي؟ اشوفكم الحلقه الجايه.